مرحبا شباب، كيفكم؟ شو الاخبار؟ انا نورس. طبعا القناة رح نبلش نطور فيها، رح نزيد شغلات جديدة، رح تشوف عنا شغل بروفيشنال، تصوير بروفيشنال، وان شاء الله ينال اعجابكم. بدنا دعمكم ويلا نبلش. وانا كمان ان شاء الله رح نبلش انا ونورس بالقناة ورح نطور القناة ان شاء الله ينال اعجابكم. وطبعا اليوم رح نقدم لكم 3 كوكتيلات. اول واحد هو سنترال كلاب، وثاني واحد بلودي اورانج باشن، وثالث واحد هو ستروبري بابي. ويلا نبلش. ورح نبلش طبعا هلا بالسنترال كلاب. بيتساوى بالشيكر. واول مكون بنحط فيه هو 150 ملي عصير مانغا، و30 ملي سيروب بلوبيري، و15 ملي سيروب بيتش. هلا رح نصب العصير طبعا. رح نحط هلا الجارنش كمان. روعة روعة. هلا بنحضر لكم الكوكتيل الثاني بلودي اورانج باشن. يلا نبلش. نحط الشيكر ثلج، مية وخمسين مل عصير بردان، سيروب باشن 30 مل، بلودي اورانج 15 مل،
ومعنا كمان اليوم اخر كوكتيل اللي هو ستروبري بابلي. طبعا هو كوكتيل 160 عصير مانغا، 30 ملي ستروبري، 15 بابل جم. طبعا ستروبري فريش من زينة. هيك صار فينا نشرب. وهدول كانوا الايتمز تبعنا لليوم. لايك شير سبسكرايب، حطوا لنا تعليق يدل على رايكم، انتظرونا فيديو جديد، سلام.